وحبايبي رجعنا هم معرض سيد علي. كمية عندنا. عنده كمية. كمية. جهاز حماية. جهاز درجه اولى حماية واصلي درجه مال اولى باله. واصلي مال باله. هذا يشغل على الريموت، يشغل على الريموت اطفاء وتشغيل وبوقت. حلو. توقيت انت تريد بين الساعة الصبح يشغل. تمام. وعنده كمية هم مثل ما تلاحظون. كمية هواي. عنده كرتون كامل. هاي لا مو كرتون، هاي تقريبا. اي عنده هناك كرتون كامل. اي. القطع على ايش قد اذا مفرد اذا جملة؟ 3 ب10. واذا جملة بيهم. تنزيلات 3 ب10 وعلى الشغل. شرط الشغل، شرط الشغل. كلش حلوة ومرتبة هاي القطع مالتها كلها جديدة. جهاز حماية هسه العادي تقريبا ب2.5 ب2000. حبايب قلبي هم هذا الفيديو الثاني المعرض سيد علي وعنده كمية. من هذا يجي LED 12 فولت، يشتغل جوا الدرج، يشتغل نشرات، يشتغل للسقوف الثانوية الثانوية. العفو، وزائد ال gypsum board هذا. حلو. 12 فولت يجي. هذا عندي يجي من عنده كمية. عنده كمية ما شاء الله خير من الله. بالكراتين يعني مو ما مفتوحة. إيه، تمام. هذا يبيع جملة. كله وهاي جملة. جهازات الحماية رويتكم اياه بذاك الفيديو مثل ما تلاحظون. يقول 3 ب10 ودرجة اولى، هذا تقدر تتحكم به بالريموت. حاليا بسفان ما شاء الله عنده هاي جميع الانواع. راح اعرف لكم الرقم وتقدرون تتواصلون وياه. تحياتي للجميع واشوفكم فيديو جاي. Goodbye.